سنأتي إليك نشد الرحال ويعلو الأذان أذان بلال. سنأتي ببأس لأهل الخنا ونشفي الصدور بوأد الضلال ونشفي الصدور بوأد الضلال. سنأتي إليك نشد الرحال. العمل هذا أحبه وايد، سويته مع اخواني وربعي عسى ربي يحفظهم ويكتب اجرهم. دش معي كورال عبد الله الجار الله وخالد الحقان ولد خالتي، وكان اول عمل انا اسويه بشكل احترافي لفلسطين. سنرجع عدلا مضى وانقضى ونعنو سجودا لرب الجلال ومهما استبد. لان هي فعلا اولى القبلتين، وهي قبلة الروح، وهي قبلة الجمال. أسأل الله جل جلاله يرزقنا صلاة بالمسجد الأقصى قبل أن سنأتي إليك نشد الرحال ويعلو الأذان أذان بلال. سنأتي ببأس لأهل الخلا ونشفي الصدور بوأد الضلال ونشفي الصدور بوأد الضلال. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. تولى اليمين المتطرف المعادي لهذه الاتفاقية في إسرائيل تولى زمام الأمور. حاول الفلسطينيين منذ توقيع الاتفاقية 93 إلى 95 اغتيال إسحاق رابين، حاولوا أنهم يدفعون في هذه العملية إلى الأمام وأن يتخذوا خطوات، لكن لا يوجد خطوات على أرض الواقع. وتزامن هذا مع صعود اليمين الإسرائيلي إلى أن تولى زمام الأمور في إسرائيل إريل شارون. في عام 1996 انطلقت أحداث هبة النفق، وسميت بالنفق لأن الصهاينة افتتحوا نفق تحت المسجد الأقصى. فانطلقت احتجاجات من المسجد الأقصى المبارك في القدس، وعمت المواجهات كافة أراضي الضفة الغربية وقطاع غزة. في عام 2000 ميلادي بدأت الانتفاضة الفلسطينية الثانية التي سميت انتفاضة الأقصى على إثر اقتحام شارون، حيث دخل بصحبة حوالي 3000 جندي إسرائيلي لحراسته، وواجهه المصلون في الأقصى بالحجارة والأحذية وكل ما وصلته أيديهم. دكتور الله يحفظك، أنت كنت في القدس وعشت تجربة الانتفاضة الثانية ما شاء الله، حدثنا عن هذا الشعور. كانت تجربة لم نكن في ذلك الوقت، لا أنا ولا كل من حول من الشباب نتصور أننا نشهد تحولا في التاريخ في المنطقة، لأنه هذه الانتفاضة كانت تحول تاريخي حقيقي في كل هذه المنطقة. عندما تحولها تاريخيا، نعم كانت نقطة، ما قبل انتفاضة الأقصى شيء وما بعد انتفاضة الأقصى شيء آخر، لأنه تغيرت الدنيا بالكامل في فلسطين، والوضع بشكل عام اختلف إلى حد كبير جدا. وبالتالي كانت التجربة قد بدأت فعليا من داخل المسجد الأقصى المبارك في ذلك اليوم، مع الشباب الذين بقوا في المسجد الأقصى المبارك وحافظوا عليه من اقتحام أرييل شارون في ذلك الوقت، حتى تم طرده بحمد الله رب العالمين. لكن في اليوم التالي أقدمت قوات الاحتلال
على تنفيذ مجزرة في المسجد الأقصى المبارك استشهد فيها 5 مصلين و2 خارج المسجد الأقصى، وجرح المئات بالرصاص الحي بعد انتهاء صلاة الجمعة مباشرة، مما أدى إلى اشتعال الأوضاع في الأراضي الفلسطينية بالكامل. وتم قتل 5 من أهلنا في المسجد الأقصى، كان بينهم أن أحدهم أنا أذكر أنه استشهد كان بيني وبينه متر واحد، رأيته مباشرة عندما أصيب بالرصاصة هنا في هذه النقطة رحمة الله عليه. اللي كان هو؟ اللي هو الشهيد هيثم السكافي رحمة الله عليه. فبالتالي كان بيني وبينه تقريبا متر، يعني أنا رأيته عندما أصيب بالرصاصة في رأسه واستشهد رحمة الله عليه. وكانت هذه بداية انتشار الغضب في الأراضي الفلسطينية كاملة، لدرجة أنها تحولت إلى انتفاضة كبرى، وأصبحت الانتفاضة الثانية التي نعرفها اليوم باسم انتفاضة الأقصى. في هذه الانتفاضة انتشرت في الأخبار صورة استشهاد الطفل محمد الدرة بين يدي والده. أنا كنت شايف الولد قبل الغبار هذا حي، لكن بعد ما انقشع الغبار وجدت الطفل متمدد على حضن والده بنزف من البطن. التفت على ابني، لقيت رأس ابني موجودة على رجل اليمين وظهره فوق، فتحة كبيرة في ظهره. أيقنت إنه ابني قد استشهد. تألمت كثير في هذا المكان، رثيت ابني في هذا المكان، بكيت على ابني في هذا المكان، يعني وكان رأسي يهتز شمالا ويمينا، لن أغيب أقسم بذات الله ثانية واحدة. كله بدأ أقصى، كله بدأ أقصى، لأنيش إن شاء الله أكون جعيدة حاجة. كله بدأ أقصى، أنا تعبني تعب، لين أنا تحت الأنظور. أنا فلسطيني، أنا ذاتي فلسطيني، أنا حسوا أسبوع أنا كل الميادين، بحسوا النار الدنيا أسبوع أنا قبلتنا الأولى قد وجهت إليك عقولا بين مساجد أهل الأرض، كنت الثانية والمأمولا. فللقياك تشد رحال ونساء تسعى ورجال، والفتح لأرضك منطلق للساعة والحق يقال. الطهر سرى فيها كل فضائل المسجد الأقصى، أغلب الفضائل الصحيحة في مسجد الأقصى ذكرت في هذا الكليب بشكل نشيد. فأنت لما تشوف النشيد راح تتعرف على فضائل المسجد الأقصى. قبل أن نكمل تسلسل الأحداث التاريخية، دعونا نقف وقفة نتعرف أكثر فيها على المسجد الأقصى وأهل مدينة القدس المرابطون فيها حتى هذا اليوم. ما هو المسجد الأقصى دكتور؟ ولماذا هناك أكثر من مصلى؟ طبعا المسجد الأقصى المبارك سيدي الفاضل هو مساحة، يعني هو ليس مبنى. نعم. المسجد الأقصى المبارك هو المساحة شبه المستطيلة التي تصل إلى مساحتها إلى 144 دونم تقريبا، يعني أطولها أطول ضلع فيها الضلع الغربي حوالي 492 متر تقريبا تعام، وأقصر ضلع 288 متر اللي هو الضلع الجنوبي. وبالتالي هذه المساحة الهائلة هي المسجد الأقصى المبارك. المسجد الأقصى هو عبارة عن ما داخل السور. لماذا هناك مصليات مختلفة أو مباني مختلفة؟ بكل بساطة لأنه لم يكن من الممكن أن يغطى كل هذه المساحة، أن تغطى كل مساحة الأقصى لضخامتها، فلذلك تم تغطية بعض المساحات، على رأسها طبعا الجامع القبلي لصلاة الإمام والمصلى الرجال، إضافة إلى قبة الصخرة التي بنيت لتكون قبة للمسجد الأقصى كاملا، وبالتالي والآن تعتبر مصلى النساء، وإضافة إلى بعض المصليات الأخرى التي تستعمل فعليا للصلاة أو لأغراض متعددة داخل المسجد. مدينة القدس لها خصوصية مميزة جدا بأبعادها الدينية والتاريخية والسياسية والجغرافية والجيوسياسية والقانونية والحضارية والثقافية والعلمية، أبعاد متعددة اجتمعت في مدينة القدس، بحيث يمكن أن نقول نحن أمام مدينة لا تشبهها مدينة في العالم كله. فالقدس هي المكان الوحيد الذي اجتمع فيه جميع أنبياء الله
عليهم الصلاة والسلام. طبيعة العلاقة بين الإنسان وبيت المقدس قائمة على فكرة التملك والسيطرة، فأي إنسان يدخل بيت المقدس مهما كان جنسه أو عرقه أو دينه يشعر بأحقيته في هذه الأرض، وبأنه فعليا عاد إلى أرضه التي يمتلكها. وهذا ما يفسر إلى حد كبير الاقتتال والصراع الذي شهدته هذه الأرض على مر تاريخها، إلى جانب مميزاتها الأخرى الدنيوية مثل الموقع الاستراتيجي وغيرها. القدس واحدة من المدن القليلة في العالم التي شهدت على كل غزاة البشرية، كل الغزاة وكل الشعوب في العالم الذين حكموا حقبا متعددة في العالم على مر التاريخ كانت لهم بصمتهم في القدس، من الكنعانيين العرب إلى الفراعنة إلى الآشوريين والبابليين والفرس واليونان والرومان والأقوام الإسلامية المختلفة، العثمانيين والمماليك والأيوبيين والطولونيين والشراكسة والأخشديين، يعني كل هذه الأقوام القدس كتاب مفتوح. يبين القرآن الكريم أن البركة هي أحد أهم معالم هذه الأرض وجمالها، والمقصود هنا ليس جمال الطبيعة والبناء وهو موجود، بل القصد الجمال الحسي والمعنوي أيضا. ولعل هذا يكون أحد أهم أسباب الأنانية في حب هذه الأرض الذي ينتاب محبيها وزوارها بشكل عام. ومن العجيب في هذه الأرض أنها أشبه بمرآة تعكس حقيقة ساكنيها، فيعرف من خلال العلاقة مع بيت المقدس النفس التقية من النفس الفاجرة، والأمة الأنانية من الأمة الكريمة. وهكذا نفهم طبيعة الأمم والملوك التي حكمت وسكنت وتقاتلت على هذه الأرض. أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسلم راية الإمامة من إخوانه الأنبياء في بيت المقدس، هذا يعني أن أمة محمد صلى الله عليه وسلم تسلمت راية الأمانة بالحفاظ على بيت المقدس وعلى المسجد الأقصى والدفاع. ولذلك كل هذه الحمية والاندفاع والتضحيات والجهاد وصبر الفلسطينيين وتقديمات أحرار هذه الأمة ودعمهم لأهلهم الفلسطينيين يأتي من هذه الزاوية، أننا نرى أنفسنا أمناء على الوصية التي أوصانا بها أنبياء الله بالحفاظ على بيت المقدس. احنا وصانا الرسول حب الأقصى على طول، حب الأقصى على طول، بيجي جيل وبعده جيل، بيجي جيل وبعده جيل، راح بيك كي نصلي صلاة النصر في ثوب قشيب. متى ونجم وساك يسلم للمغيب. متى يوم يجيء كيوم بدر يجر به الطوات إلى القليب أناديهم بني. إن إحنا بإذن الله عز وجل عن قريب راح نصلي بالمسجد الأقصى، وأسأل الله عز وجل أن يقر عيوننا يا رب يا ذا الجلال والإكرام بالعز والتمكين والنصر يا رب يا كريم. ويمكن التأكيد هنا على حقيقة تاريخية، وهي أنه لم تكن هناك قوة عالمية كبرى ظهرت على مر التاريخ وأثرت على العالم كله إلا كان ذلك بعد حصولها على بيت المقدس. والشواهد من التاريخ كثيرة جدا، فالفرس والروم لم تتحول إلى دول عالمية كبرى حتى كان لها يد في بيت المقدس، وبعدها الإمبراطورية اليونانية، ومن ثم الروم مرة أخرى، ثم الإسلام في عزته وقوته، ثم ضعف فذهبت القوة للاستعمار. وهذا ما يحقق فكرة كون بيت المقدس الموقع الذي يجب أن تمر منه القوة التي تريد أن تصل لمستوى القوى العالمية الكبرى، ولا يمكن أن تكون هناك أي دولة كبرى ذات نفوذ في العالم كله دون أن تضع يدها على بيت المقدس. عندما أدركت القوى الكبرى أن المسجد الأقصى بإمكانه جمع الشمل العربي والإسلامي، فهذا يعتبر خطر على قوتهم،
فسلطوا علينا الاحتلال الصهيوني حيث يسعى إلى فك الوحدة وبث الفرقة، فرق تسد. وأقرب مسلمين إليهم اليوم وأخطرهم على الكيان الصهيوني هم المرابطون في بيت المقدس أو ما يسمون المقدسيون. دكتور، ما الفرق بين المقدسيين وأهالي الضفة الغربية من حيث طبيعة الاحتلال؟ الضفة الغربية وضعها هنا مختلف عن القدس. لماذا؟ القدس لم تفعل إسرائيل فيها أو دولة الاحتلال الإسرائيلي فيها ما فعلته بالضفة الغربية، وإنما قامت بضم الأرض. يعني ضمت مدينة القدس بعد 67 طبعا الأرض وليس السكان. نعم. وبالتالي لم تعد تحت سلطة الجيش الإسرائيلي، وإنما أصبحت تحت سلطة الاحتلال، تحت سلطة الحكومة الإسرائيلية بين قوسين المدنيين، بين قوسين. طبعا هذا الكلام ماذا يعني؟ يعني أننا أمام احتلال اعتبر أن القدس جزء من داخل الدولة، لكن بالمقابل السكان المقدسيون اعتبرهم أجانب يقيمون داخل دولة الاحتلال الإسرائيلي. وهذا الأمر مختلف عن نظرته للسكان الضفة الغربية، لأنهم يعني عبارة عن سكان فلسطينيين يقومون أو يعيشون تحت سلطة الجيش. لكن هل نجح الاحتلال في تهويد القدس؟ لا، حتى الآن هذه معركة مفتوحة ومستمرة، ولدينا فيها طليعة مهمة تضمن إفشال محاولة التهويد هي المقدسيين. لكن للأسف أنهم إلى حد بعيد لا يحظون بالأهمية الكافية ولا بالدعم الكافي، بل شروط صمودهم تصبح أسوأ عبر الزمن. مسرى حتى نرى أن القدس مدينة مباركة تفيض رونقا وجمالا، وأنها على مر التاريخ كانت طريق المجد والقوة لساكنيها. مسرى حتى نرى أن المقدسيين هم صمام أمننا، وأنهم مرابطون صامدون في وجه المخططات الصهيونية ومحاولاتهم في الاستيلاء على أقصانا. مسرى حتى نرى أن قدوم الصهاينة لفلسطين لم يكن عبثا، بل منذ اللحظة الأولى كانت أعينهم على المسجد الأقصى، وأن أبناء فلسطين يضعون فلسطين في كفة والمسجد الأقصى في الكفة الأخرى. فاللهم ثبتهم وانصرهم واربط على قلوبهم. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين